الا جربتي هاد الطريقة ديال النودلز ما غاديش تبقاي تستغناي عليها، ضروري تجربيها، ما يمكنش شحال كتجي بنينه وخطيرة في المذاق. هنايا خديت صدر الدجاج مقطع مربعات، نضيف له الملحة والابزار والتحميره وصوص الصوجا. غنخلط كلشي مزيان ونجيب مقيله ونوضع فيها الزيت، وغادي ندير هذاك الدجاج ديالي هنايا كيتشحر. في هذه الاثناء غادي نجيب النودلز اللي غادي نوضعها في الماء كيكون غليان، غادي نخليها واحد 3 دقائق 4 دقائق ونصفيها. هنا جبت معلقه كبيرة ديال الطماطم المركزة ومعلقة كبيرة ديال السكر سنيده، وغادي نضيف صوص صوجا الثقيلة والخفيفه. هاد la sauce كتجي خطيرة في هاد النودلز. من بعد هنا ما حيدت الدجاج كنزيد البصله اللي مشلضه مع الثومه، تشحرها غير واحد شوية، وكنزيد عليها خيزو اللي مقطع هكذا طويل ورقيق، الفلافل والشامبينيون. كنشحرهم غير واحد شوية، ضروري ما تشحروهمش بزاف، خاصهم ضروري يجيو عاد هكذا كيتقرمشوا من تكونوا تاكلوهم. من بعد غادي نزيد لهم هذيك الصوص ونزيد لهم النودلز كما كتشوفوا معايا، وكنقدموهم راه كتجي.